السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات في قناة سيولينا تيزاد. يا صباح الخير والورد والياسمين، صباح الحب والتفاؤل والطاقة الإيجابية. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ما أصبح بي من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. حبيت يا البنات نبدأ معكم صبيحة ديالي بكل طاقة إيجابية، بكل حب، بكل نشاط، بكل حيوية، بكل روح إيمانية. لهنا يا البنات كما يقول لك الأذكار حاجة أساسية في الحياة ديالنا اليومية، نقراوهم الصباح ونزيدو نقراوهم العشية باش نحصنوا روحتينا ونحصنوا الأنفس ديالنا من العين، من الحسد، يعني من كل حاجة، وأكيد نعلموهم لوليداتنا. لهنايا يا البنات كما راكم تشوفوا بعد ما ديت وليداتي يقراو عاودت رجعت للدار. لهنايا كنت حطيت سنيوه تاع القهوة، راني نتقهوى لهنايا مع الزوج ديالي، كان مازال ما راحش للخدمة. لهنايا يا البنات كنت يعني شريت هكذايا شوية عفايس كانوا خاصيني. لهنايا كنت شريت هادوما paquet تاع les lingettes، شريت تاني هاد القرعة تاع déodorant، parce que déodorant اللي كانت عندي خلصت لي وانا نستعملها يعني بزاف. كما يقول لك دائما محطوطة فوق la coiffeuse ديالي. هذه هي. لهنايا كنت شريت هدايا gel douche، استعملته وما عجبنيش يا البنات، صافي ما ننصحكمش به. وكنت شريت لهنايا الشامبوان. موراها يا البنات قباله رحت لهذيك الطنجره ديالي، طيبت لهنايا منها فطور منها عشاء، parce que لهنايا عندي خرجه كنت رايحة ندير sport. على بالي بلي كي ندخل للدار ندخل عيانه مدقدقه، ماشي قادرة كامل نواسي، صافي واش نقدر liquider صباح liquider. لهنايا البنات كيما راكم تشوفوا راح ندير شطيطحه تاع الدجاج اللي كنت ربيت عليها هكذا يا حبيبه تاع بصل صغيرة مع واحد هكذاك النص راس تاع توم، درت عليها الحميصه اللي كنت مشمختها ودايرتها غير في congélateur. وبالنسبة للتوابل باينة درت لها ملح، فلفل الكحل، شوية تاع كمون والعكري مع مغرفه صغيرة برك هكايا تاع طماطم مصبره. هدا ما كانوا درتها تتقلى كيما شفتوا، يعني ما صورت لكمش كل حاجة ب les détails. مرقتها وخليتها طيب. ولا هنا اكيد كنت درت معاها هكذايا مقلة صغيرة تاع الفخيت برك باش كيما يقول لك نزكي بها. هذه هي البنات. ولا هنايا نط واش حنقول لكم، راني جري كي نكون خارجه دائما نحب نسبق هكذايا في شغل تاع داري باش كي نخرج مهنية. هذه هي. والحاجة يعني كيما يقول لك كي طيبت العشاء ديالي نكون مهنية ونكون à l'aise في راسي. لهنايا البنات انا كل صباح ندير هاد العملية كما يقولوا، نرغو نخبي يعني هذوك المعينات تاوعي تاع العشاء، نرد كل حاجة لبلاصتها ونفرغ ال potager ديالي ونضرب له هكذايا ترغوينه. même هذيك السلة تاع الماعن نرغونها نشللها نعاود نحطها في بلاصتها، نغسل هذيك العين كما يقول لك، نقي كل حاجة. ومن بعد هذيك la journée ديالي نولي نغسل غير الماعن برك ونحط. هذا ما كان يعني هاد العملية نديرها خطره برك في النهار مع الصباح قلت لكم. هذه هي. لهنايا بعد ما كنت حطيت حكيت يعني هذاك الحيط ديالي، حكيت لهنايا قلت لكم ال potager ديالي. لهنا راني نشلل فيه دوك. لهنا موراها يا البنات نزيد نحكم هذيك السلة وقلت لكم نرغونها. هذه هي. sinon نتوما البنات قولوا لي كيفاش تخدموا شغلكم وبواش تسبقوا. هذه هي. est-ce que كي تخرجوا تطيبوا الماكلة ولا تشرو من برا ولا كيفاش ديروا، يعني قولوا لي وشاركوني وبارطاجيو معايا. هذه هي. يعني كتبوا لي تحت في les commentaires، les commentaires تاعكم راني نقرا فيهم كامل، وراني نسيي نجاوب le maximum على les commentaires ديالكم اللي كنتو تخلوا لي فيهم. sinon البنات لهنايا حبيت نرحب بكل المشتركات اللي التحقوا بينا جدد. لهنايا البنات بعد ما كملت شغلي يعني وريت لكم هكذا مقتطفات برك. لهنا كنت وجدت حوايجي باش نروح la salle de sport. نروح يعني نرونطريني شوية. لهنا كنت حكمت الطوموبيل وحكمت طريقي، وكما يقول لك راني رايحة. البنات لهنايا واش حبيت نقول لكم، sport مليح بزاف. قولوا لي نتوما، اكتبوا لي يعني في les commentaires الا راكم ديروا في ال sport ولا لا. لا انايا دخلت surtout كي عندي هكذا problème تاع ظهري يوجعني شوية، صافي حبيت على بها يعني ماركيت هكذا في la salle de sport راني ندير في sport. sinon من قبل كنت ندير في الدار، كنت هكذا كي تنفحلي نوض وندير sport مليح، والله العلي العظيم غير مليح، surtout كي تداوموا عليه. نهار ما ديروش تحسوا باللي حاجة راهي ناقصتكم. انا بالنسبة لل sport ديالي ما نديرش بشكل يومي، ندير زوج مرات برك في السمانه، هذا ما كان. لهنايا كنت لحقت la salle، يعني طحت سوا سوا مع الوقت. لهنايا هاي ليك la salle، يعني sport حاجة مليحة للجسم، même تحسوا عندكم واحد النشاط واحد الحيوية، واش نحكي لكم يا البنات. sinon نتوما البنات شاركوني، قولوا لي لا كنت sport ولا لا لا، ولا ديروا في الدار برك. هذه هي. ولا هنايا البنات بعد ما رونطرينيت وكملت، جيت للدار وجيت لهنايا الحوايج ديالي باش ندخل ندوش. لهنا كنت جبت هاد البيجاما باش نلبسها، اللي كانت هكذايا جاية هكذا beige بال marron. تاني كنت وجدت هكذايا الماكياج تاعي اللي نديرو مع ال parfum، déodorant، stick، راكم تعرفوا يعني الماكياج اليومي. هنا ثاني كنت حطيت الغيسيل ديالي، rouge à lèvres، les lentilles دياولي. البنات انا انسانه نحب ندير les lentilles بزاف، surtout هكذا كي نكون في داري، يعني ندير نقلش روحي ونماكيي ونفحفح، واش نحكي لكم. هذه هي. لهنايا هاوليك البارفان تاعي وريته لكم. لهنايا البنات راكم تشوفوا فيا جبت بيجاما هكايا سخونة، بس كان واحد البرد، même راني شاعله les radiateurs mais هكاك والبرد في الدار. لهنايا كنت وريت لكم les lentilles ديالي اللي كنت راح نديرهم، جاية la couleur تاعهم في الوسط جايين بالخضر، و tour ديالهم جاي هكذايا بال bleu، بزاف شابين. لهنايا هاوليك دوا ديالهم اللي نستعملو، بزاف هايل هاد la marque، الا حبيتو كما يقولك تستعملوها ولا ديروا capture d'écran عليها وشرو منها، بزاف هايلة. sinon les lentilles ننصحكم انكم تحافظوا عليهم برك، هذا ما كان، وديروا لهم الدواء ديالهم، sinon ملاح وهايلين. و هذه هي. sinon نتوما البنات احكوا لي واش راكو دايرين فيها، كاش مراجعه مع وليداتكم، كاش تحضيرات للاختبارات، يعني ما بقى لهمش بزاف ويبداو في الاختبارات تاعهم. ولا هنايا البنات كنت يعني بعد ما دوشت وكملت، وبصحتي وبصحتكم نتوما تاني تيلا دوشتو. هذه هي. لهنايا قلت لكم جبت لهنايا هذه la brosse تاعي، بزاف هايلة وبزاف pratique، صافيت منها راني نسلك فيه شعري ومنها تجبدو، يعني بزاف بزاف هايلة. يعني غير شرو منها، وخير من السيشوار، ساعدتني خير من السيشوار بالبزاف. لهنا كنت درت serre-tête برك، comme لبست يعني بيجاما في ال marron، ال serre-tête ديالي خيرتو هكذايا في ال marron باش نخلي شعري مطلق وما نكونش مجينيه. هذه هي البنات. لهنايا بعد ما دوشت والحمد لله ولبست ونقيت وفحفحت، واش نقول لكم، جا وقت الصلاة. كما يقول لك الصلاة حاجة اساسية في الحياة ديالنا. هذه هي البنات. ولهنايا شوفوا لي بنتي واش راهي دير، راهي تصوتي. قولوا لي برك نتوما ولادكم الا يهبلوكم هكا كما يدير لي بنتي. لهنا هبلتني وانا نقولها خليني نصلي، وهي تقول لي معليش نزيد نلعب شوية برك. هذه هي، ربي يحفظهم ويحفظ لكم وليداتكم. لهنايا البنات لحقنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم، ما تنسونيش بال j'aime. نلتقي في فيديو قادمة بإذن الله. تهلاو لي في روحتكم.